تطب على التيك توك، متروس ترس، العميد والطالبة، العميد سوى والعميد والأغاني على القنفة كلها صارت هسه ما غلطانة وما تغلط. عمي، ترى الغلط وين ما كان، الطب الكليات والجامعات كلها نفس الشيء، الطب العمداء كلها نفس الشيء، مع احترامات طبعا للناس الزينة، بس احنا شعب نموت على الفضيحة، نعشق الفضيحة. انتم هسه هاي جتكم موجة ترندات جديدة، العميد يطلع العميد، كلها صارت اشراف. عمي، بالعباس ابو فاضل اكو ناس والله مسوي انقس من سالفة العميد، وانقس بألف مرة. وين ما كان، وين ما تروح، ثق بالعباس ابو فاضل اكو ناس بالدين تسوي انقس من العميد. كافي، مشي عليكم الحسين، كافي، عوفوا الفضيحة. ناس تعشق الفضيحة، ايش بيكم؟ قول بنية هاي.